يابا خبصتونا، صار لكم 5 ايام بالقدسيه مال كربلاء. تدرون هذا البزل وين لو ما تدرون؟ هذا بنص كربلاء بالشاير. ما تحجون عليه، ما تقولون القدسية. باعوا، شوفوا بعينكم، باعوا اهل القدسية، شوفوا فشلتونا قدام العالم. هاي مو يعني هاي الاطفال اللي تمرض بتموت العالم. شوفوا بعينكم، الله لا يوفقكم ان شاء الله. اي والله.